هو اللي خاصو يكون مبادر، الراجل هو اللي خاصو يقول لك نتلاقاو، الراجل هو اللي خاصو يقول لك فين غبرتي، الراجل هو اللي خاصو يقول لك توحشتك. يعني وما كانش كيفكر وكان مجرم وخطير. علاش قلت مجرم؟ حيت بالجرأة ديالو قدر يطيح واحد النهار هليكوبتر وهو راكب غير على الزودياك. وفي التاريخ ديالو الاجرامي كانت عنده اكثر من 14 الحالة ديال الاعتقال، ومن بين هاد 14 كانوا عنده اربعة ديال الجرائم قتل. واحدة من التهم ديال القتل هي قتل واحد البوليسي سبليوني بالضرب والجرح المؤدي للوفاه، والاله باش كان كيضرب فيه هي بالا. وبالاضافة لتهريب المخدرات والمس بالامن العام، تخطي سلطة الجيش الاسباني، وتهم في حال هذه بزاف اللي هي كانت ثقيله. ولكن في الغالب فاش كان كيتشد كان دغيا كيخرج، كان كيكلف محاميين باش كيخرجوه يا اما بكفاله ولا بعدم ثبوت ادله. وكان ديما كيخلي بنادم حال فمو ما فاهم والو كيفاش تخرج من الحبس وهما عارفين شنو كيسوى. واحد المرة كان مشدود في اسبانيا وكانت عنده واحد التهمه، وكان ديك الساعة خرج بكفاله باش زعما يرجع للمحاكمه ديالته من بعد.